مرحبا. ولد شيخ الجبل حسن الصباح عام 1037 ميلادية في بلاد فارس بإيران كمسلم شيعي، وفي سن 17 عاما اعتنق المذهب الإسماعيلي، يناديه أتباعه أيضا بالسيد حسن. هو مؤسس الطائفة الإسماعيلية النزارية المشرقية أو الباطنية أو الحشاشين، وهي تسمية أطلقها عليهم الأوروبيون، ليس لأنهم كانوا يتعاطون مادة الحشيش، بل هي ترجمة عربية لكلمة لزاساسان، وتعني القتلة باللغة الفرنسية. كان يعمل حسن الصباح في القصر السلجوقي كمستشار إداري عند السلطان ملك شاه، قيل بفضل صديقه نظام الملك الذي كان يعمل وزيرا عند الملك. ثم بدأ بعدها بالتنقل في مختلف مناطق إيران لنشر دعوته الجديدة. غادر الصباح مدينة الري في إيران عام 1076 ميلادية نحو أصفهان لفترة نشر فيها المذهب الإسماعيلي الفاطمي، ثم منها إلى أذربيجان، ثم الموصل فدمشق، وبعدها إلى مصر، حيث استقبله الخليفة الفاطمي المستنصر بحفاوة، وكانت له مكانة كبيرة عنده وعند باقي أركان الدولة، ما عدا قائد الجيوش بدر الجمالي الذي كان يعارض تولي نزار ابن المستنصر العرش بعد الخليفة، وأصبح يناهض كل من يؤيده، ومن بينهم حسن الصباح. ولهذا عمل مجدا على تشويه صورته أمام الخليفة، إلى أن تمكن في النهاية من طرده من مصر بعد مدة قصيرة. بعد مصر عاد الصباح إلى أصفهان بإيران، وظل يتنقل بين مناطقها بشكل سري لنشر المذهب الإسماعيلي وحشد الأنصار، وفعلا ازداد عدد أتباعه ونمت شعبيته بقوة. اعتمدت خطته على تصفية معارضيه جهارا نهارا، وذلك لنشر الرعب في نفوس أعدائه. فكانت أول عملية اغتيال ينفذها أتباعه عندما قتلوا مؤذنا في أصفهان رفض الانضمام إلى مذهبهم، وعندما وصل الخبر إلى نظام الملك أمر بالبحث عن القتلة واعتقالهم، مما دفع الصباح إلى الهروب والاستيلاء على قلعة الموت للتحصن بها. فكان هذا أول إنجاز تحقق هذه المجموعة الطائفية. وبعدها توالت الفتوحات، وسيطروا على مجموعة من القلاع والحصون مستخدمين الإقناع العقائدي تارة، وتارة أخرى القوة العسكرية والاغتيال والعمليات الفدائية. انتبه الملك السلجوقي ملك شاه إلى خطورة هذه الجماعة، فوجه بحملتين عسكريتين للقضاء عليها، لكنها فشلت فشلا ذريعا. وفي عام 1092 ميلادية تمكن حسن الصباح من اغتيال الوزير السلجوقي نظام الملك باعتباره العدو الأول لحركته، وذلك بواسطة فدائي من الطائفة. وبعدها توالت اغتيالات لكبار الشخصيات من وزراء وأمراء وقادة. بعد وفاة السلطان ملك شاه ازداد نفوذ حسن الصباح وازدادت قوته، مما أثار معارضة واسعة ضده داخل قصر السلطان الجديد وخارجه، فعاد مرة أخرى إلى قلعة الموت للتحصن بها. على مدار التاريخ نشأت إشاعات وخرافات كثيرة عن طبيعة حياة هذه الجماعة داخل القلعة، لكنها غير مؤكدة، خاصة بعد احتلال التتار للقلعة وحرقهم لجميع الكتب والمؤلفات التي تتحدث عن الجماعة، خصوصا تلك التي ألفها زعماؤهم. توفي حسن الصباح عام 1124 ميلادية بالقلعة التي لم يغادرها سوى مرتين في حياته، فخلفه مندوبه في قلعة الأمصار برزك آميد. وأخيرا المرجو ترك ملاحظاتكم وتعليقاتكم على الفيديو، والضغط على زر الإعجاب والاشتراك بقناتنا ليصلكم كل جديد.